رسالة انه انا ما راح اخاف من اي تهديد، لانه دا اتهدد بطرق عصيبه، دا اتهدد فوق حقي، ودا تدخل اطراف مشتركة بدل ما تحل تكبر وتأزم. فاني دا اتهدد، يعني الناس اللي دا اتهدد بيهم وباسمهم هم ناس مو بعيدين، نقدر نروح لهم، بس اكو قانون انا لجأت له، لانه القانون فوق الجميع. يعني واللي يقول لي سوي دعوه قضائية وكذا، انا سويت من اول يوم، ومو دعوه واحده، ثلاث دعاوي. بس دا اتهدد بفصائل مسلحه، دا اتهدد بناس، دا اتهدد باسم مو بعيد. كنا نقعد وكل من له حق ياخذه. انا ما راح اخاف، انا ما راح اخاف. انا دا احكي كلمة حق. عاملتني جهة معينه، رادت تدخل وسيط، عاملتني كمذنبه. رحت لهم البارحة النقابه، خلي ليش بعد نضمها النقابه. اريد احكي، يقولوا لي لا تحكين، اسكتي، لا تحكين، احنا عندنا شهود عليك. شهود؟ شهود لكم؟ اني قمت من قد ما اخاف من شهودكم ومن كلامكم مزيف، قمت اسجل لكم، لانه شو احكي ما تصدقوني. عندنا شهود عليك، انت اللي مسويه ويا علاقه، انت اللي تطلبينه، انت اللي تريدينه. شهودكم منو؟ شهود الزور؟ شهودكم منو؟ اللي يشهدون ويألفون علي ويفبركون؟ نسوان وزلم، رب الفبركه، نسوان.